السلام عليكم. معكم الاستاذ عادل في فيديو جديد. في هذا الفيديو غادي نديرو واحد الدرس جديد، الدرس ديال لي ستاتيستيك. بالنسبه لهذا الفيديو، هذا الحصه هذا لان هذا الدرس غادي نديرو فيه بزاف ديال لي بارتي. في هذه البارتي الاولى هذا الفيديو صالح للسنه الاولى والسنه الثانيه والسنه الثالثه دولي كاملين، لان بالنسبه للسنه الاولى هذا هو الدرس ديالهم. بالنسبه للسنه الثانيه والسنه الثالثه غيكون كتذكير، واحد الغابيل باش يعقلوا شنو قراو في الاعوام اللي فات باش نقدروا نديروا الامور اللي جديده هذا. صافي. دونك عندنا لي ستاتيستيك. اول حاجه غادي نبداو بالفوكابيلير اللي تنستعملوا في هذا الدرس. صافي. اول حاجه بعدا شنو هي ستاتيستيك في الرياضيات، ماشي في شي ماده اخرى، هي لورغانيزاسيون ديال لي دوني. تيكون عندنا دي دوني ني با اورغانيزي وحنا تنظموها. صافي. تن اورغانيزيو هاد المعلومات. اذا باش ننظموا هاد المعلومات خصنا شي مراحل نديروها. اول حاجه اللي عندنا في هاد ستاتيستيك هي اول حاجه هي لا بوبولاسيون، بالعربيه تنسميوها الساكنه الاحصائيه. هاد لا بوبولاسيون التعريف ديالها سي لونسومبل ايتيدي. تيكون عندنا واحد المجموعه بغينا ندرسوها، ديك المجموعه اللي بغينا ندرسوها هي اللي تتسمى لا بوبولاسيون. مثلا عندنا شي مؤسسه شي اعداديه بغينا ندرسو التلاميذ اللي كاين فيها. اذا البوبولاسيون في هذه الحاله لا بوبولاسيون تكون هي لي زيليف ديال داك ليكول مثلا ولا داك الكوليج. مثلا بغينا نحسبوا عدد الحوادث اللي توقع في شي مدينه مثلا كل نهار. بوبولاسيون هو الحوادث اللي توقع في ديك المدينه مثلا. هاد البوبولاسيون باش نحسبوها خصنا نفرقوا، نعرفوا كيديروا نميزوا دوك العناصر اللي كاينه في ديك لا بوبولاسيون. اذا تيجي دابا هنايا لو كاركتير. اذا عندنا واحد بوبولاسيون مثلا هما التلاميذ ديال واحد الكوليج، بغينا نميزوهم. نقدروا نميزوهم مثلا بلاج ديالهم، السن ديالهم، بلا طاي مثلا الطول ديالهم كذا. نقدروا نميزوهم مثلا نقدروا نميزوهم بلون الشعر ديالهم. المهم عندنا بزاف ديال الامور نقدروا نميزوها بهم. صافي. دونك هنايا الكاركتير سو كي ايتيدي دون لا بوبولاسيون اي كي كومان، شي حاجه كومان ما بيناتهم، شي حاجه مشتركه. صافي. اذا مثلا بغينا نميزو التلاميذ بالنقاط، يعني جميع التلاميذ عندهم واحد النقطه، اذا نقدروا نميزوهم بيناتهم. مثلا نقدروا نميزو التلاميذ بالطول، يعني جميع التلاميذ عندهم واحد الطول، اذا نقدروا نميزو بيناتهم. نقدروا نميزو التلاميذ مثلا بالرقم اللي تيلبس الصباط، يعني جميع التلاميذ راه عنده واحد الرقم تيلبسو في الصباط ديالو، اذا نقدروا نميزو بيناتهم بشي حاجه كومان، شي حاجه اللي تكون مشتركه ما بيناتهم كامل. اذا دابا هنايا باش نفهموا شنو هاد لا بوبولاسيون، هاد لو كاركتير، ناخذ واحد ليكزومبل نشرحوا فيه بعدا غير هاد لا بوبولاسيون اي لو كاركتير عن دوزو المراحل الاخرى. دونك ها هو ليكزومبل هنايا. عندنا شنو فيه dans une classe de 20 élèves, on a demandé à chaque élève le nombre de six frères et sœurs. Voici leurs réponses. Dans une classe de 20 élèves, في واحد القسم فيه 20 تلميذ, on a demandé à chaque élève le nombre de six frères et sœurs. يقولنا عدد الاخوان ديالو والاخوات ديالو. Voici leurs réponses. ومن بعد نشوفوا هاد لي ريبونس ديال التلاميذ. التلميذ الاول قال بان صفر ما عنده لا خو لا اختو الى اخره. ديك الساعه نشوفوا هاد المراحل شنو هما. نبداو بعدا بالاول، نبداو لا بوبولاسيون. اذا في هذا ليكزومبل هذا شنو حنا بغينا ندرسو، شنو هي لا بوبولاسيون. لا بوبولاسيون هي المجموعه ديال دوك التلاميذ اللي بغينا ندرسو، دوك التلاميذ اللي هما 20 تلميذ. اذا 20 ماشي هو لا بوبولاسيون، 20 هي المجموعه ديال التلاميذ. اذا في هذه الحاله لا بوبولاسيون هي لي زيليف، هي لي زيليف اللي بغينا ندرسو، لي زيليف دو لا كلاس. صافي. كلاس، هاد لا كلاس هذا اللي بغينا حنا ندرسوه. صافي. دونك لا بوبولاسيون هي داك الشيء اللي حنا بغينا ندرسوه. مثلا بغينا نعرفوا نوع السيارات اللي موجود في واحد المدينه، اذا لا بوبولاسيون هي دوك السيارات اللي كاينين في ديك المدينه. صافي. اذا ديك المجموعه اللي بغينا حنا ندرسوها هي تسمى لا بوبولاسيون. اذا في هذه الحاله لا بوبولاسيون هما لي زيليف دو لا كلاس. دابا لو كاركتير. اذا باش ميزنا هاد لي زيليف، ميزناهم بكل اليف شحال عندهم خوه ولا اختو، يعني شحال الاخوه اللي عندهم. لان هنايا شنو كاين في السؤال، on a demandé à chaque élève le nombre de
6 frères et sœurs. إذا الإخوة لو نومبر دو فرير اي دو سور هما لو كاركتير. هو هادو الكاركتير شي حاجه خاصها تكون ملموسه لو نومبر وتكون كومان ما بيناتهم كاملين. لو نومبر لو نومبر قلنا ديال من دو فرير اي دو سور. دو فرير اي ديال سور اي دي سور. دو فرير اي دي سور. شحال عنده ديال الاخوه وديال الاخوات. دابا غنشوفوا لي فالور دي كاركتير سون. شنو هما لي فالور دي كاركتير؟ شنو هما دابا مثلا حنايا الا قلنا لاج ديال التلاميذ اللي تيقراو مثلا في الكوليج. دابا حنايا تنهضروا على واحد الكوليج معين بغينا نعرفوا لاج ديال التلاميذ اللي فيه. اذا شنو ممكن تكون لي فالور دي كاركتير؟ شنو ممكن تكون؟ يعني اصغر تلميذ حنا نفترضوا كاع دخلت تلميذ صغير نضيفوا اصغر تلميذ يكون عنده 11 اني، الثاني يكون عنده 12 13 14 15 نقدروا نوصلوا 16 17 كاع الا شي واحد كسول كاع نقولوا 18. اذا سميتو لي فالور دي كاركتير مثلا في لاج ديال لي زيليف ديال الكوليج غادي يبديو 11 حتى 18 يعني كاين 11 12 الى اخره. دابا هنايا في هذه الحاله لي فالور دي كاركتير يعني هو الاجوبه ديال التلاميذ. شنو جواب التلاميذ؟ اصغر جواب هنايا كاين هو صفر. كاين الجواب واحد حتى كاين حتى جوج. كاين التلميذ اللي عنده جوج ديال الاخوه ديالو، كاين اللي عنده ثلاثه، كاين اربعه وخمسه. ما كاينش شي تلميذ عنده خمسه الاخوان ديالو. اذا لي فالور دي كاركتير شكون؟ سون كاين 1 كاين 0 كاين 1 كاين 1 كاين 2 كاين 3 اي في الاخير كاين 4. هما لي فالور دي كاركتير صافي. اذا هادو باش ميزناهم فرقناهم ما بين كاين التلاميذ اللي عندهم صفر اخ، كاين التلاميذ اللي عندهم جوج ديال الاخوه، كاين اللي عندهم ثلاثه وحنا غادي صافي. دابا نشوفوا ليفيكتيف. L'effectif d'une valeur est le nombre de répétitions de cette valeur. إذا l'effectif هو داك الفالور اللي كاينه في لو كاركتير شحال كاينه د المرات. إذا حنايا ها هو عندنا الفيكتيف غنحاولوا نعمروا هادشي صافي. دونك غادي نبداو قلنا لي فالور دي كاركتير شكون هما كاين 0 كاين 1 كاين 2 كاين 3 كاين 4. هادو هما لي فالور دي كاركتير. غنشوفوا ليفيكتيف ديال هاد لي فالور شكون هما. غنشوفوا 0 شحال كاين من التلميذ عنده 0 اخ ديالو. غادي نجيو هنا نحسبوا. كاين ها هو واحد كاين جوج ثلاثه 4. اذا كاين 4 تيليف ها 4 ديال لي زيليف ما عندهم حتى شي اخ صافي. مفهومه. دابا 1 شحال ديال لي زيليف عندهم واحد ان فخير ولا سور. كاين واحد ها هو كاين جوج 1 2 3 4 كاين 5 6 7 اليف عندهم واحد الاخ ولا واحد الاخت. دابا نشوفوا اللي عندهم دو فخير و سور شحال كاينين. كاين ها هو 1 2 هنايا في السطر الاول كاين 2 3 كاين 3 اليف هما 3 اليف. لي زيليف اللي عندهم 3 فخير و سور شحال كاينين نحسبوه. واخا كاين واحد جوج ها هي 2 3 4 5 كاين 5. اي لي زيليف اللي عندهم 4 فخير شكون هما؟ كاين واحد هو هذا السطر الاول ما فيهش والسطر الثاني ها هو فيه. دابا حنايا عرفنا شنو هو الفيكتيف. دابا فيكتيف كيميلي بالعربيه هذا سميتو الحصيص. بعدا بالعربيه هذه سميتها الميزان، هذه سميتها الحصيص، هذه سميتها فيكتيف كيميلي. هو الحصيص المتراكم تيبدا غادي وتيتراكم، تيبدا غادي وتيتزاد. وعاد بالضبط الحصيص المتراكم التصاعدي فيكتيف كيميلي كرواسون. دابا دونك هنا عندنا فيكتيف كيميلي غادي يبقاو غادي وتيكبر حتى في الاخير غادي نلقاو فيكتيف توتال الحصيص الاجمالي فيكتيف توتال. غادي نبداو في هذا الفيكتيف كيميلي. شنو تنديرو؟ تنبداو بالاول تنخليوه كما هو. عندنا هنايا 4 تنخليوها 4 ونبقاو غادي تنجمعو مع عادي اللي موراه 4 بليس 7 هي 11. دائما بليس لو سويفون 11 بليس 3 هي 14 14 بليس 5 سي 19 19 بليس 1 20. هاد 20 هادي تتسمى فيكتيف توتال.
اذا فيكتيف توتال فين تلقاوها في اخر خانه اللي كاينه في الفيكتيف كيميلي، ولا تلقاوها حتى بالمرات في المعطيات. هما قالوا لنا دون زين كلاس دو 20 اليف. دابا هما قالوا لنا دون زين كلاس دو 20 اليف، وانت خرجت مثلا هنايا 25 كتعرف بان خطا، ولا خرجت مثلا 11 تعرف بان خطا. دونك دون زين كلاس دو 20 اليف يعني خصنا في الاخير نلقاو هاد 20 صافي. وهذا سميتو فيكتيف توتال، وهذا مهم انا درتو بالمغاير لان تنحتاجوه من بعد. دابا غادي نشوفو لا فريكونس. لا فريكونس شنو هو واحد الكسر صافي. شنو فيه في النوميراتور فيه الفيكتيف دو لا فالور، في المقام في الدينوميناتور عندنا فيكتيف توتال صافي. هو لو كوسيون اللي فيه فيكتيف دو لا فالور مقسومه على ديفيزي بار فيكتيف توتال. دونك هنايا واحد الملاحظه في لا فريكونس دائما خصو يكون اقل من واحد، انفيريور ا 1. علاش خصو يكون انفيريور ا 1؟ علاش؟ لان هاد لو نيميراتور راه هو انفيريور او دينوميناتور. ملي تيكون عندنا واحد الكسر مكتوب بهاد الطريقه ا ديفيزي بار بي، الا كان عندنا لو نيميراتور انفيريور او دينوميناتور تيكون عندنا هاد العدد انفيريور ا 1. اذا في الحساب غادي نحسبو بآلة حاسبه ولا خصو يعطينا 0 شي حاجه صافي. ولا الا بغيتي تتفادى الحساب ممكن تكتبو هكاك. عندنا شنو عندنا في التعريف؟ فيكتيف دو لا فالور ديفيزي بار فيكتيف توتال. دونك فيكتيف دو لا فالور شنو هي 4. هيا تقدر دير 4 ديفيزي بار فيكتيف توتال هي 20. تقدر تخليها هكا. هنايا عندنا فيكتيف دو لا فالور هي 7 ماشي 11 لان هذا فيكتيف كيميلي. حنا في التعريف عندنا فيكتيف. دونك هنايا تقدر دير 7 ديفيزي بار 20. الا كانت الفاصله ديك لي نومبر لي مور الفيرغيل ليميتي يعني محدوده نكتبوها احسن. اذا هنايا يكفيك تستعمل آلة حاسبه ودير 4 ديفيزي بار 20. 4 ديفيزي بار 20 حسبتها عطاتني 0.2 صافي. ضروري 0. مثلا شي تلميذ يحسب الفيكتيف لا فريكونس وعطاتو مثلا 5 ولا شي حاجه 5 شي حاجه 4 شي حاجه، يعرف بان عنده خطا. ضروري هاد لا فريكونس خصها تكون 0 شي حاجه يعني انفيريور ا 1 اصغر من 1. هنايا نديرو 7 ديفيزي بار 20، 3 divisé par 20, 5 divisé par 20 et 1 divisé par 20. 7 divisé par 20, c'est 0,35. 3 divisé par 20, c'est 0,15. Donc 5 divisé par 20, 5 divisé par 20 هو سميتو الربع ياك، إذا 0,25. في الأخير 1 divisé par 20 c'est 0,05. صافي. دابا غادي نشوفو لو بورسونتاج. لو بورسونتاج هو النسبة المئوية. هذا ساهل بزاف. شنو تنديرو؟ لا فريكونس فوا 100. داكشي اللي خرجنا في لا فريكونس تنضربو في 100، يعني تنكحزو الفاصلة جوج مرات من الجهة اليمين صافي. لا فريكونس فوا 100 ساهلة. هنايا عندنا 0,2 فوا 100 عطاتينا 20%. هنايا عندنا 0,35 fois 100 هي 35%. هنا 0,15 fois 100 c'est 15%. هنايا الربع يعني 25%. وهنايا 5%. إذا درنا لا صوم ديال لي بورسونتاج خصو يعطينا 100%، خصو يعطينا 100%. دابا هذا الفيديو هذا صراحة السنة الأولى إعدادي دولي، السنة الثانية، السنة الثالثة إعدادي دولي، حتى الفيديوهات أخرى ونديرو الفيديو اللي خاص بالأولى واللي خاص بالثانية بوحدو واللي خاص بالثالثة بوحدو. نتمنى تكونوا استفدتوا. إلى فيديو آخر إن شاء الله.